السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم في هذا المقطع في دار العلوم العلامة عبد الحي الحسني الندبي. نقدم إليكم تعريفا وجيزا لهذه الدار. فهذا من حسن حظنا أن نقدم إليكم نبذة عن هذه الدار. تعالوا معي. هذا هو مكتب المدرسة دار العلوم العلامة عبد الحي الحسني. والآن أنتم في هذا المكتب. هذا الأستاذ عبد الله وسيم والشيخ الندبي والشيخ محمد محبوب الندبي والأستاذ محمد أكرم الندبي الأستاذ محمد امتياز الندبي الأستاذ محمد جاويد الندبي. كل هؤلاء أساتذة هذه الدار، وهؤلاء أساتذة مهارة في فنونهم وعلومهم وموادهم التي يدرسونها ما شاء الله. وهذا هو هذه الشاشة والكاميرات. الكاميرات موجودة في رحاب هذه الدار. الصفوف والمكتب والمكتبة العامة والشارع والمسجد، كل شيء موجود. نحن والمسؤول يرى كل شيء خلال هذه الكاميرات في هذه الشاشة، ويراقب جميع الطلاب والصفوف من يدرس وأين هو. هذه هي المكتبة، وفيها كتب إن شاء الله كثيرة وقيمة، وجلها يعني في اللغة العربية وبعدها باللغة الأردية. والمقررات الدراسية كلها موجودة في هذه الرفوف إن شاء الله. هذا هو قسم الكمبيوتر. الآن صاحب الكمبيوتر سيحضر بعد قليل إن شاء الله. وعندنا شخصان لهذا العمل، محمد أديب والأستاذ محمد أسعد. والسلام.